السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ تحية طيبة مني لكم. اليوم حبيت اقدم لكم افضل خمس هجمات موارد في Clash of Clans بهذا الموسم. مثل ما تشوفون، هاي القرية مال صاحبي اسمها Angel of Messi. الرابط مال قناتي راح اخليكم اياه اسفل الفيديو، ارجو منكم تشتركون بقناتي. نبدي بالمرتبة الخامسة. المرتبة الخامسة خليت لكم هاي الهجمة اللي هي 400 ب400 ب900 نفر. مثل ما تشوفون، ذب العمالقة وذب وراهم السحرة وذب التسريع والشفاء. مثل ما تشوفون، افتروا وطبوا وجو من العمالقة من جوا ومسحها واخذ 400 ب400. ونشوف الهجمة بالمرتبة الرابعة. عندنا بالمرتبة الرابعة هجمة همينة كلش حلوة، مثل ما تشوفون، 500 ب400 ب2000 نفر. هم ذب العمالقة من فوق والشفاء وتسريع وال Valkyrie، يعني تقريبا هي نفس التجهيز، كله نفس التجهيز. مثل ما تشوفون، همينة مسحها مسح. وبالمرتبة الثالثة عندنا هجمة همينة كلش حلوة، اللي هي هجمة خرافية. مثل ما تشوفون، 600 ب800 ب1800 نفر. مثل ما تشوفون، همينة ذب العمالقة وذب ال Valkyrie وراهم، ذب تسريع وشفاء. مثل ما تشوفون، الملكة اللي ورا قاعد تنظف والعمالقة طبوا، استلمتهن النتالة. الملكة الثانية الدفاعية انقتلت، الملكة وصلت، الملكة وصلت. ما تشوفون، الملكة هنا ماتت ضربة برج ال Archer. وعندنا بالمرتبة الثانية هجمة جدا روعة، هجمة فد شي خرافي، أما هاجمها حبيب وصريح لعلهم Angel of Messi. مثل ما تشوفون، 600 ب600 3000 نفر إلا شوي. ذب العمالقة، ذب السحرة وراهم، ذب ال Valkyrie وطى شفاء وطى تسريع. مثل ما تشوفون، يعني ال Valkyrie شغلها مو طبيعي، شغل خرافي. مثل ما تشوفون، العمالقة نظفوا وصلوا طبوا جوا، وراهم السحرة وال Archer والملكة ال Archer. عندنا ذاك الساحر هنا خطيه قاعد يركض، الملكة قدرتها. مثل ما تشوفون، همينة مسحها. وعندنا بالمرتبة الأولى هجمة اللي أنا هجمتها، هجمة خرافية، 700، يعني نقول 700 ب700 ب800 نفر. مثل ما تشوفون، ذبيت العمالقة وال Valkyrie وراهم والشفاء ذبيته، هيك راح الشفاء. المهم، ذبينا الملك والسحرة وراه، وعندنا ال Valkyrie مثل ما تشوفون تنظيفه فد شي، والملك قاعد يمشي، السحرة وراه، Valkyrie ورا الملك. الملك طلع لي قدام، بلش مال ال Seer ما راح يكثر من الناس، سحرة وراه. عندك من هناك minion قاعد يشتغل على راحته. مثل ما تشوفون، همينة شغلهم فد شي، همينة مسح. واخيرا، لا تنسون like واشتراك على مود توصل لكم كل الفيديوهات الجديدة، واي شي تحتاجوه او تريدون اشرح لكم عليه كتبولي بال comment، واذا يحب واحد يسوي وياي تحدي كتبولي بالتعليقات. في امان الله شباب.